يقول لك رضاوي، نمر على منتظر ناخذه ويانا لو لا؟ اي يلا مشينا خطيه، ما يجوا حيده. يلا مش خل نروح نتاخر. مشينا. اي جاك جاك عمي جاك. يا الله. يا عمي شلونك؟ هلا بكم، هلا عمي. عمي منتظر هنا؟ اي عم موجود هذا منتظر قاعد يبدل. عمي صحنا يا خلينا ناخذ المدرسة ويانا. يلا عم انتظرونا هنا، راح اصيحه واجيكم. ها يا عمي. ها منتظر وين صار؟ يا ادري تبدل صار لك ساعة. انتظر انتظر وليدي. يابا جايك. يلا تعال بسرعة، اجا جماعتك عليك حتى تروح المدرسة. يلا جايك جايك. اوه تعبنا هذا، قوة خليته يداوم. تعال وليد تعال. يابا. اسمع وليدي، انت رايح المدرسة وهذا بداية عام دراسي جديد، هيدك تروح تهتم دراستك وتهتم مستقبلك وما عليك بواحد. يابا تسأل انا بيهم. اي وليدي مثل ما وصيتك، حتى تروح طريقك وترجع بطريقك ولا تروح لا منا ولا منا، وانتبه من اصدقاء السوء. اي يابا والله درين، اعطيني فلوس خلينا نروح المدرسة. اي ابني، هاكاي فلوس وروح ودير بالك وانتبه على دروسك وركز زين. نروح وياي بالمدرسة. لك هلا بشباب الساقطين. هلا بغضاوي السايح. يلا مشوا خل نروح المدرسة نتاخر. يلا نشوف نشوف. اقول لك عبوسي شلون مالي واهس للمدرسة، انت ما تمثلي؟ لا انا اللي واهس لان صارنا هواي ما دارسين. والله ما ادري بس مالي واهس اداوم. السلام عليكم. هلا عبوس، هلا امورك. ها شباب شلونكم؟ هلا عبوس الحمد لله. يلا شباب مش نروح للمدرسة. شباب بطلت ما اروح المدرسة انا. ليش عبد الله ما تروح؟ عبد الله المدرسة تفيدك يا ولد، هذا احتيال ما له واهس عيفوه. السلام عليكم. وعليكم السلام. منتظر نشوف الجماعة كاشخين بينهم ماس المدرسة. اي والله محمد بين الجماعة الأماس. لا لا روح روح لا تغنى على الدوام. ها ايش بيك منتظر محمد، يعني تمشينا ما تروح للمدرسة؟ يا الله وعم انت يا مدرسه ايش جاي تحكي؟ انت تحب المدرسة روح وياهم. منتظر انا هاي دزوني للمدرسة مو دزوني اروح العب. يلا يا ولد مشينا خلينا نروح للمدرسة. يلا رضاوي مشينا. يا ولد تروح، انا حروح يا محمد ومرتضى. يلا ولد نروح للمدرسة. يلا. اقول لكم يا ولد هسه ذولا راحوا للمدرسة، والله برايك احنا وين راح نروح؟ محمد احسن شيء نروح القهوة ننزل نرجيله ونلعب بلياردو ونتونس ونجي. اي والله عاشت ايدك، هاي خوش فكرة ابد ما نفكر بيها. امشوا. يلا يا ولد امشوا. اقول لكم يا ولد تلعبون دومنا لو ننزل نرجيله؟ محمد عيب دومنا وعيب كل شيء، نزل لنا نرجيله احسن لنا. يلا خلينا ننزل نرجيلتين. كابتن. ايه ذولا الجهال خوش بيهم قطة، شغل ماكو، نروح نشوفهم شي ينزلون. السلام عليكم شباب، تفضلوا. عم عندك نرجيله؟ ايه حبيبي عندنا. ايش قد سعرها؟ حبيبي ب5. عم سوي لنا نرجيلتين. شو تدخنون؟ عمو جيب لنا عيشه عادي، اهم شي نرجيله. ماشي. اقول لك محمد احنا شو مصنع على باكر وين نرجيله وين صارت؟ اصبر ايش بيك، اصبر رحمة ربك، هسه راح يجي قبل طاير هذا جي. يا كابتن خليك عمر لي اياه. صح. رحم الله والديك. يابا السيارة تعبتني يومية وعطلانة. تعال تعال عمي. ها عمي. عمي انت مو الصبح رحت يوم منتظر الدوام؟ يا عمي. عمي منتظر مو رحت المدرسة، رحت يا الصبح شو ترجعت وحيدك هو ما جا وياك. ها عمو ما ادري. عمي صاير شيء احكي لي، منتظر خا ما بي شيء. عمو انا رحت المدرسة وما راح القهوة هو ومحمد وصديقنا. شلون؟ والله عرفته من بداية المدرسة ما له وس فيها، انا رايح بس اعرف شو اسوي فيه. امجد. ها استاذي. شنو ذولا زعاطيط جايين طلاب هنا يدخلون هذا نرجيله؟ استاذ هو احنا على باب الله وجو رادوا نرجيله ونزلت لهم. امجد مو قلنا ممنوع منعا باتا يدخلون طلاب من المدرسة الا الكوفيات يدخلون النرجيله هنا؟ استاذ مو احنا على باب الله يعني. ماكو على باب الله، طلاب ما يجوز، ما يجوز طلاب يدخلون للكوفيات، يدخلون نرجيله وهم بعدهم صغار، احنا مو مانعينهم، ليش يدخلهم؟ فورا تسحب النراجيل من عندهم، وممنوع منعا باتا اي طالب يطب للكوفي يشرب نرجيله. صار استاذي. ممنوع منعا باتا. صار. او اي واحد القاه، اي طالب القاه يشرب نرجيله هنا بهاي الكوفي تتحمل المسؤولية انت. صار استاذي. مرة ثانية اذا اجي والقى طفل يشرب نرجيله اطردك انت. صار بعد. وتبلغ اهاليهم، اي واحد يدخن يقول له عمي اجى ابنك رايد يشرب نرجيله وطردته، وتبلغ اهاليهم على مود يجون يتابعون ولدهم. صار استاذي. يلا بسريع على السريع. حبيبي اعطيني نرجيله. هاشين هاي منتظر، انا دازك تدرس، دازك تدخل نرجيله، امشي قوم روح قدام البيت وحسابك بعدين. عمي انت كبير دزك اياهم تدخل اياهم نرجيله، امشي روح وياهم يلا امشي. عمي انت ابو كوفي مو عيب عليك ما تستحي، جهال جايين دخل نرجيله المفروض تطردهم. حبيبي انا شو علي؟ هم جو رادوا نرجيله. روح عمي، ويا بالكوفي. سحب الكوفي وتعال عد حساب وياني. الله يساعدك عمي. حبيبي غاتي. عمي ذولا الجهال مدخنهم يشربون نرجيله، ما تستحي مو عيب عليكم، عم 2000 دينار خليتهم يدخنون. عمي قبل 3 ايام مو بلغتك انا قلت لك تابع ولدك قاعد يشردون من المدرسة ويجون يدخنون نرجيله، وانا هذا الصانع مالتي طردناهم عده مرات، انت ليش ما تابعت ولدك؟ واحنا ما ابد ما قابلين يدخل اي حدث لنا يشرب نرجيله. صحيح عمي والله حقكم، الصوت هم بينا، احنا الاهالي ما قاعد نتابع ولدنا، بس هم اريدكم ويانا تساعدونا ما تخليهم ما يطبون، اليوم ولدي باش يجون غيرهم ويشربون نرجيله ويعوفون المدارس مالتهم. احنا لا ولدك ولا غيرهم وما نقبل بهذا الشيء ابد. والله اي يبارك طفل عمي. من المدرسة كان كبير او صغير ما نقبل يدخل للكوفي يشرب المدرسة، يدخل للكوفي يشرب نرجيله. ممنون منك. زين؟ وان شاء الله انا وأنت راح اتابع ولدك ولدي. تابع ولدك. ان شاء الله راح اتابع ولدي وبعد ما اخليهم يجون وانا بيدي اوديهم بيدي ارجعهم، ما اعرف شو وين يروحون وين يرجعون. بالخدمة. الله يوديك بالخدمة. ممنونين. فيكم خير ويدللوا بالخدمة. امجد ممنوع منعا باتا اي طالب يشرد من المدرسة ويشرب نرجيله. صار استاذي. الطرده ما عنده فلوس تعطيه فلوس وتاخذه بيدك للمدرسة. قال لهم عمي للمدرسين هذا شارد من المدرسة واجى للكوفي وانا جبته لكم. فرجاء رجاء حافظوا على الطلاب لا تخليهم يخرجون خارج المدرسة. صار استاذي. يلا بعد ما.